الحل ما كانش تفاصيل زيادة، مش الحل إني أخلي كل حاجة أبيض وأسود، دايما التفاصيل مش هتعوض الحاجة الأساسية. الرسمة ممكن تكون حلوة لكن فيها نواقص أكاديمية. بنشوف الفترة اللي فاتت فيديوهات كتير لطلبة فنون جميلة بينزلوا سكرين شوت إن هو غير لائق في القدرات وبعدها بيبدأ يعرض رسوماته. الناس بتستغرب وصاحب الفيديو نفسه بيستغرب ازاي انا اترفض في القدرات، انا رسمي حلو. مش بالضرورة ان الرسم حلوة انه يكون لائق في القدرات. اختبارات القدرات مش مسابقة لمين رسمه احلى. في اساسيات معينة اللجنة بتبص عليها واللجنة بتقيم عليها. ممكن الرسمة تكون حلوة فعلا بس ناقصها شوية اساسيات اكاديمية، زي مثلا النسب، المنظور، التكوين. النسب بمعنى الشكل العام للرسمة جميل لكن النسب نفسها مش مظبوطة، الأحجام بتاعة الحاجة مش متناسقة مع بعض. حاجة زي التكوين مش بحط عناصر وخلاص، مش بحشي الورقة عناصر، لازم يكون فيه توزيع وتنظيم واضح للرسمة. في الرسم الواقعي بقى القيم الضوئية مهمة جدا، فرق بين الضوء والظل، الدرجات المختلفة، مش برسم أبيض وأسود وخلاص. والتفاصيل مش بتعوض البناء الأساسي، مش دايما التفاصيل هي الحل. مفهوم غلط عند الكل إن أنا كل ما التفاصيل تزيد كل ما الرسمة تكون أحلى. فكتير من الطلبة بيتمرنوا على الرسم محدش بيقول لهم الأساسيات اللي المفروض يمشوا عليها. هدفي أنا مش بحفظك ترسم إزاي، بعلمك أساسيات: منظور، النسب، تكوين، تشريح. الأساسيات نفسها مهمة مش النتيجة. مش بعلمك نتيجة، بديلك الأساسيات اللي بتطبقها في أي حاجة أنت بتعملها. فأنا أعمل لكم كورس أساسيات موجود على اليوتيوب مجانا. خليك واعي، شوف مصلحتك، احسبها قبل أي خطوة، ما تاخدش بالمظاهر. مش دايما اللي عينيك شايفاه جميل يبقى اللي حواليك هيشوفوه جميل. انت شايف اللوحة جميلة بس هما مش بيقيسوا الجمال. انت شايف اللوحة دي جميلة جدا لكن هي فيها أخطاء أكاديمية. اللوحة دي اللي كانت هتجيب أجلي فيها أخطاء. أنا بصراحة خايف أقول، يعني هي بتطلع لي في الأحلام والله العظيم وبتخوفني. يعني أنا طبعا ما فيهاش أخطاء، دي تحفة، دي تحفة فنية، دي ما فيش منها اتنين. لوحة زي دي فيها أخطاء، أكيد فيها أخطاء، مع إن أنا شايفها جميلة وإنت شايفها جميلة. مش دايما التفاصيل هي الحل، مع إن كل اللي يشوفها يقول رهيبة. أول لوحة رسمتها برضو أخطاء في التشريح. هتقولي طب ما أنت لوحتك مليانة أخطاء يا أبو عمو، إزاي هتدينا الأساسيات الصح؟ لا، ما أنت كل رسمة هترسمها وكل لوحة هترسمها هيكون فيها أخطاء، المهم إنك تعترف بالغلطات اللي فيها وتصلحها مع الوقت. كل لوحة هترسمها ما تغلطش غلطتك قبل كده لحد ما تتطور، لكن مش بترسم وتشوف الرسمة جميلة وخلاص. فلو فعلا انت حابب تتعلم الأساسيات، حابب تتعلم ترسم، الكورس موجود مجاني على اليوتيوب. كمان في ورش اوفلاين بديها هنا في اسكندرية في 3 أماكن تدريب: في المنشية، في محطة الرمل، في سوتر. لأي تفاصيل ابعت في الكومنتات وهتواصل معاك. أتمنى تكونوا استفدتوا أي حاجة من الفيديو ده، واشوفكوا على خير الفيديوهات الجاية.